ابو حسين اخوي. حبيبي الغالي حميد. ابو حسين الله بلاني احب لي وحده سمرة. الله الله. وعلي وهي يشوف راسي واليهامه والشارب والويه حليو. بس انا اخاف ايها وتشوفني عراي ريله مقطومه وخاف تشرد، وارد اودي لها رسالة على لسانك الحلو. ترى التفكير يقتل والعشق عثره. الله. حميد. اي اخوي. ترى التفكير يقتل والعشق عثره. اي بالله عثره. وبالذات اذا كانت راتك سمرة. سمرة اي والله سمرة. خلقها تختلف ما تشبه النسوان، هاي العاشره يدوخ كل عمره. والله دايخ. هاي الناعمة والحاره تشويك. الله اكبر. وك هاي ام حضن حراك كان يمره. ربك بول شاها وقال لك شو هاك؟ شو هاك؟ هاي اللي ما تخسرك كحل لا عمره. هاي الغيرة عندها 180. هاي تريد تلغي البيضة والشقره. لغتهن والله. هاي اللي يضحك لها يضيع بالرجلين، هاي اللي ما يكض عنانها تكسره، هاي اللي ما لحقها بالركض خيال، هاي ام الوفا وسناد بالعشرة، هاي وهي كلهن بيها موجودات، ما يندى هاي وحط على الشجرة. الله. تقول لك بس انا والغير لا ممنوع، وانت دير بالك حدك تعبره. ما عبره والله. يا روح على العشق هيم وخمي. ايه. ونزل قبال اللي ودك. وخمي. نذر يرحون لك عمي. وخمي. فدوى يرحون لك عمي. وخمي. ويد ويد ابوي بهالمسير. اي والله. الف هلا بركة الله، الله يهديك. وعلي بس هي من نشوف البطين والريل مقطومه حرام تمشي 180 تشري.